حنا مناصرين تاع مولودية وهران، ورانا جايين من تلمسان، من رمشي، سمعت؟ وكل ماتش نتفرجوا هنا وبرا، والمقابلة تاع ان شاء الله تاع اليوم الفوز، الفوز لا غير. ان شاء الله نفوزوا اليوم. تعادل ما ياكلش تعادل، خاطر عندنا 5 تاع les matchs هنايا، خص 15 points، 15 نقطة، ونجيب واحد الماتش ولا زوج من برا، 37 ولا 40 ما نطيحوش ان شاء الله. وان شاء الله يكون جمهور غفير ان شاء الله ما نطيحوش. واقفين معها في السراء وفي الضراء ان شاء الله. وتحية المولوديه ويحيوا المناصير تاع المولوديه.